راح انطيك افضل ثلاث تمارين بالبيت تسويها تساعدك على تنزيل الوزن. ثلاثة بس، كل تمرين نسوي 10 دقائق، وزنك راح ينزل بالاستمرارية. بس نخلي ببالنا نقطة مهمة، لازم نظام غذائي مناسب لجسمنا مع هاي التمارين، نسف دهون راح يصير عندك. انتبه لي، هذا التمرين الاول، من اسوي اني نط، عضلات الجسم كلها راح استهدفها. وهذا التمرين الثاني، هنا انا ايش راح اسوي؟ اقلص جميع العضلات، اسويها في حاله squeeze، الجسم ايضا كله راح يستفاد. التمرين الثالث، هنا انا راح اسوي اكبر كمية ممكنة من التكرارات، لانه التكرار راح يفيدني بعملية ال HIIT وتصعيد النبض مالتي فوق ال 120، وبالتالي راح يصير عندي احتراق.